التحية سموه، وهذا سنة ماهوش واجب، ما هو هذا ماهوش ركن. وبعدين يسعى سعي الصفا والمروة اللي هو ركن من اركان الحج. هذه امور نقراها تصاوير ونقراها طابلو كاع باش تفهموا وتروحوا على الشيخ بوخديه ربي يدبروا على خير، يدير دائما يعني دوره في الحج. ماذا بكم انا انصحكم لانه اجمل وانفع ما شفته هو عند الشيخ بوخديه في الجامع تاع سيدنا عثمان عفان في العرصه، ربي يجازيه خير ان شاء الله. فروحوا عنده ويعلمكم هذه الامور. انا اللي حبيت نقولها كاين على بعد الطواف كاين واجب من واجبات الطواف تاع اليوم تاع القرعة، وعندنا تعرف بان السنة راه عندنا 142، bon نقلعوا منها 10 تاع العام اللي فات تاع القائمة الاضافية تبقى donc 132، ومن بعد نزيدوا نخرجوا 14 تاع القائمة الاضافية للعام الجاي ان شاء الله. donc on a pour 142 هذا العام الكوطه تاع مستغانم راه دروك 140، نقلعوا منها 10 تاع العام اللي فات تاع القائمة الاضافية ça veut dire 132، ومن بعد نزيدوا نقلعوا 14 واحد باش يكونوا القائمة الاضافية للعام الجاي ان شاء الله. شحال مسجلين؟ مسجلين 4855 entre internet et في la commune، 3552 في البلدية و 1500 et quelques في par internet، donc en globalité كاين 4856 inscrits. انا نشوفوا الكل يشارك الرئيس. طبعا انا مكتوب بعينك، المواطن هو اللي يقلع، المواطن هو اللي يطبق، المواطن هو اللي غادي يتيري tirage au sort نتاعو، وهذا حطهم وحط لكل واحد ان شاء الله. بارك الله فيك.